صباح الخير، صباح السعادة، صباح العافية، صباح الحب عليكم. شلونكم يا بعد قلبي؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بألف خير. ونبدي صباحنا بالصلاة على محمد وآل محمد. طبعا شوفوا لها هنا ابو بنينة تريق، وكل واحدة ماخذ من عندها لقمتين وعايفة. قلت يلا بما انه انت اكلت من عندها خليني انا اتريق وراك. طبعا بعد ما تريق وطلع راح ما ادري شنو يسوي، قلت تعال خليني انا اتريق وراك واقوم ابلش يومي وياكم. الفيديو طبعا قصير مو طويل، ما سويت اليوم الفيديو طويل، يعني تعذروني 6 دقايق او 7 دقايق، بس حبيت اشارك وياكم. وخلنا اقول لكم خاف يعني شوية مبين صوتي كنا بخنخنة هيك على هيك سوالف، حسيت شوي اليوم بلاعيمي، يمكن راح اطقني الانفلونزي وراح ارجيكم صوت المزنجر اللي يشرد العشيرة كلها. بس مو تشردون، لا انتظروني كم يوم اطيبن، وهسه ما اخلي دواء ما اخذه وداعتكم، حتى بس يروح شو اسمه، تروح من عندي هاي القحة ما ادري الخنخنة ما ادري شو يسمونها. المهم حطيتهن هنا، أنا قلت خلني اتريق واشارك وياكم. هاي هنا شوف الدروج مالتي صاير خوسه، عركة حرب صاير ببطني، ادور على المصفى. بصراحة كل ما اخلي وعدله وهاي وسوالف وافصل خواشق الزغار، تجي لي بنونة تعفس الدنيا وما بيها، ترجع تخبصهن خبص مثل ما كانن. شنو مثل ما كانن؟ لا هيك يعني هيك مسويتهن. ظليت اسحق من بداية الفيديو، وهسه راح اشارككم، يعني هيك فيديو قصير، فيديو قصير يوم من هيك يعني مقتطفات نقول مثلا، همين لين مو كل شو كلاشي بالتفاصيل لا. وهسه يسولفوا لي تريقون ما تريقون الصبح. طبعا كنت قبل انا ما اتريق، بس هسه قمت لا، والله عودت روحي هالايام جاي اتريق. وبلشت هنا بعد ما تريقت وكملت بلشت هنا راح اطبخ، اليوم وفاة الرسول سلام الله عليه، اللهم صل على محمد وآل محمد. هنا أنا مسوية، أنا مكملة، قلت لكم أخذت لكم بس مقتطفات، لأن بصراحة الجو برا والشمس وهاي السوالف. هنا حمست بصل وحمست اللحم ويا المعجون ويا البصل والفاصوليا مسلوقة ومكملة، وهنا حمست ومرقتهن وخليتهن على صفحة. وهسه هنا أنا شوفوا بنات هذا همين التمن منقع الثاني ومكملته، تقريبا الساعة بيش بالوحدة تقريبا قمت نقعته، غسلته ونقعته، بالثنتين طبخته، حتى من نوزعه شوية بارد. وهنا ضفت هذا الدهن، مو زيت لا دهن مثل هاي مال التنك. وبعض بنات ضفت بصل ورق قار، شنو تريد تحبون بعد كيفكم. وخليت هنا الماي، أكيد ما يصير نحط التمن، خليت الماي عليه وخليته استوى وتهدر. هنا بدينا نصوب، وتقريبا هنا وزعنا، بيومها 80 سفري، فما أخذت لكم هواي تصوير هيك بس مجرد ما مقتطفات. وجت لي بلينا صفحة تعالي ماما إلا تفتحي الحصالة مالتي، وش ماما بعدها، وش ماما بعدها استوني حطيناها، لا إلا تفتحي اليوم حصالتي. عفست على الحصالة مالتها. هاي مو تضيف بها هواي أرباع، شوفها انترست بسرعة عبالها بها هواي فلوس. قلت يابا تعالي صدق شدي أنا أفتحها أدي أفتحها لك، ويلا ارتاحي. وهنا أنا متونسة قاعدة أتباوع شنو خلى بيه ماما عندي هواي فلوس، ماما إنه وين هواي فلوس نسيتهن حاطت لك جدي أرباع بيه. طبعا الأرباع هاي أزيد شي، مثلا نعطيها 500 تشتري بربع، تروح تضم الربع الثاني تخليه بالحصالة. يقولها ماما اشتري بيه الحصالة تحطين بيها بس 1000، ماكو، ما تسمع الحكي. وش أقول لكم ايش قد طلع بيها؟ طلع بيها 25,500 بس. قلت لها يلا ارتاحي. وهسه هنا جينا لمرحلة العشاء، احتاريت شو اسوي عشاء، فعندي بقى لحم، مسلوق قسم من عنده ما خليته، يعني هيك كم من قطعة ظلن. قمت فلستهن هيجي بهاي الطريقة، شوفوا بنات. ونظفت شوية بصل، حمست وسلقت بتيتة مكعبات، وراح اسويها للعشاء. قلت لكم مقتطفات من يومي، ما اعرف ليش هاي الايام شوية ملتهية بالغسيل وهاي الفراش وهاي، بصراحة ما جاي اصور هالقد. ان شاء الله راح انزل لكم، فيديو جديد، انتظرونا بهاي اليومين. واحب اشكركم من كل قلبي على المشاهدات، على ذاك الفيديو، على تعليقاتكم، وعلى لايكاتكم، واحبكم كلش هواي. ربي لا يحرمني من عندكم. وشوفوا يا بناتي شنو ضفت، ضفت نسخة شو قمال معجون، مو هواي كلش، يعني شي قليل. وهنا حمست اكيد اللحم ويا البصل والبهارات، وهاي الطماطة ثارمتها انا ناعم بس مو كلش، وسويناها احلى حميسة مال بسيتة. طبعا شكد طيبة من تخليها لحم، انا حتى بدون لحم هم احبها بصراحة. تجينا ساعات نحتاج شو نسوي عشاء، شو نسوي غديات، فاللي يخطر بالبال نطلعه. انا اليوم خطرت ببالي هاي الحميسة، قلت خل اقوم اسويها، بما انه جت ببالي اقوم احمسها. وهاي هنا شوفوا البتيتة طبعا سالقتها، وهسه راح هاي تستوي، نخليها هيجي بس الطماطة شوية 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 تحمس، مو هواي. نضيف البتيتة لأن البتيتة مسلوقة، وتصير عندنا أحلى حميسة وأطيب حميسة. هاي خاصة للي جماعة اللي ما ياكلون لا تقليات بالليل وهاي السوالف، احنا مو دوم على المزاج. اليوم المزاج هيك يريد، اليوم المزاج يريد جبن، اليوم المزاج يريد شرك، هيك كل واحد وحسب شحب. وهسه يا بنات شوفوا لي اياها هنا، خليتها على الطباخ، وهذا كان فيديونا. خليتها تستوي على راحتها، نار هادئة، خليتها كل جواها وطلعت فد شي، خليناها ويا الغاز مال الله وتعشينا بيها، وسهمنا وسهمكم العافية. إذا ما مجربوها، إذا ما مجربوها، لا إذا ما مجربينها جربوها. وبعد ما تعشينا قمت هنا قصصت هذا، سويت هذا الصحن مال الفاكهة.